بسم الله الرحمن الرحيم. اعزائي المشاهدين، الله غالب ديما نفس المشكل اني ما نقدرش نعيط. اول partie تاع Free Fire في التليفون الجديد. Okay، بسم الله. هيا دير jeu direct، انا ما خاطيني هاد l'affaire، العب direct. انا كي لبس لي سروال وردي ولا rose ولا كحل كاع كيف كيف. يا رب، ها واحد رايح يحارب، رايح يحارب، دار يموت، دار يموت. إيه، اوقف، اركش، نقز. هيا bon، راها باهية، معليش نهبطو في ورقلة برك، خاطينا قندهار. هيا روح، قيل تطلب في بلاصة ناشفة ما فيها والو كاع. بسم الله يا خويا، ان شاء الله تكون بداية موفقة لياسين ربوح في هذه اللعبة. راه رايح سراحي سروال وتريكمان. اهم حاجة اولا قالك لازم تبدا تدي في السلاحات والقش، فما تبقاش مركز على هذا الصوالح، لانه كاين ناس تكون قاعدة تستنى فيك. هذه وشنهي؟ ها منيسيو ها؟ فهمتهاش، انا فهمت الفرنسي. ايوا هذا، ايوا معليش معليش، والله ماني فاهم فيها ترن، بس معليش. وين منا؟ راهو منا من وين راهو؟ اروعنا اروع، جي عندي نشربك القهوة. اروع. واش عنده هنا؟ اورا اورا مترفه اليهودي. بس راني في بلاصة الناس قاعد تشوفني. ها هو. ما نكمل لكم ال partie هذه. اول مرة نلعب Free Fire وخاطيني les jeux كاع، ما نلعب الالعاب هذه كاع، خاطيني خاطيها ما نلعبهاش كاع. قالوا لي المتابعين برك العب Free Fire، يا ما حبيتش نخليها لهم في قلبهم. هذا ما كان، اي باينة noob carré كاع. ايوا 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 دين امك، ايوا الله سيدي. واش عنده هذا؟ ايه عنده casque مليح ثاني. هيا روح روح روح، اروح، اهرب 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 يا ياسين. هذا ما معاهش اللعب، هذا باين واعر. برا ها الوا الوا الوا، نحاوط له منه وراح من هنا. الواح الواح ياسين، صيد الفرا كون جا صيد الفراشات كيما هاك. La zone de sécurité va diminuer dans ها؟ ايه انت ماكش متريني، ما تعرفش تنقز. اروح بشوي دوك نعلمك. واحد زوج، واحد. لا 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 لا، ما فيهاش. وراك هارب، وراك راك هارب. دوك نجيبك. شوف شوف، نخلوها هنا شوية. الواح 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 ارواح. Déjà راني داير واقيلا ال niveau تاع المبتدئ. انا ما نخافش، انا نجيك direct. خلي الموت، الموت وحده. ارواح ارواحنا ارواح. بابيش fromage fromage هذو. ايه زعما ساهله اللعبة هذه، ساهله هذه. سمحوا لي وسمحوا لي وسمحوا لي، عيدكم بال partie هذه لا غالب. دوكا نروح ندير فيها match football. Free Fire خاطيني، لا علاقة ب les jeux. نروح ندير فيها match football. كان لقيت واحد يصورني هاني نصور، كان لحقت نحط لكم ستوريات اليوم، كان ما لحقتش نحطهم لكم غدوه. تهلاو لي في رواحكم.